عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونواجهكم الحصة القرآنية، وهذه حلقة رقم 750 ونحن في كتاب الحج. ويعني دي الحلقة الثانية عن انتهاك السعوديين للحج في الدولة السعودية الثالثة التي أقامها عبد العزيز آل سعود. عبد العزيز آل سعود أقام دولته من 1902 لغاية لما أعلن تسميتها باسم السعودية العربية السعودية سنة 1932، يعني في خلال 30 سنة. ويعني أقام هذه الدولة عن طريق الأعراب بتوع نجد المحاربين، بس بعد بقى لما أقنعهم بالوهابية، وكان يعني يقيموا لهم حاجة اسمها الهجر، اللي هي مدن يتعلمون فيها الوهابية، ويقول لهم يعني بدل ما تقعد تقتل في الناس وكذا وكذا، لا اقتل في الناس ولكن بقى جهاد. فكانوا يتعلمون الوهابية ويتدربون على حمل السلاح في الهجر أو الأماكن المخصصة لهذا. وده بالضبط ما كان يفعله القرامطة لما كانوا برضو يقيمون مدارس يعلمون فيها شباب الأعراب الدين القرمطي الشيعي. فبعد كده يا جماعة السعوديين، الدولة السعودية الأولى الثالثة الحاضرة الراهنة، برضو نفس الحكاية. عبد العزيز آل سعود عمل نفسه برضو أماكن يجمع فيها شباب البدو الأعراب اللي هم متخصصين في السلب والنهب والقتل، يقول لهم لا تعالوا اقعدوا وتعلموا الوهابية، وبعدين بعد كده بقى انتوا بتقتلوا ناس وتخشوا الجنة. وكان الأخوان بزعامة فيصل الدرويش وابن بيجاد وضيضان بن حثيلين كانوا يعني يقومون بغارات مقدسة على القرى العراقية والشامية، ومن هناك بقى إعلام في الوقت ده، فقاتلوا ما يقرب من 1,000,000 إنسان من القرويين في القرى دي. وفي طريقهم لغزو الحجاز ارتكبوا مذبحة تربة في يونيو 1919، وكانت دماء الضحايا من سكان تربة تجري كالنهر بين أشجار النخيل، حسبما يروي الشريف عون الذي فر من المعركة وكان وقتها صبيا في 15 من عمره. بعد كده عملوا مذبحة الطائف، هم رايحين يستولوا على مكة سنة 1924، وقتلوا معظم أهل الطائف المدنيين من الرجال والنساء والأطفال. وأدت وحشية السعوديين إلى أن تسليم أهل مكة ليهم، قال لهم طب تعالوا خشوا مش عايزين قتل. يعني مكة والمدينة وجدة سلمت للسعوديين بعد شهر واحد من مذبحة الطائف. وبعدين بعد كده شيء طبيعي جدا، جهيمان بن العتيبي وصحبه استولوا على البيت الحرام سنة 1979. وقلنا بقى ان جهيمان هذا تلميذ لابن باز، واحنا لنا تعرضنا لهذا كله بالتفصيل في كتابنا المعارضة السعودية، في المعارضة الوهابية للدولة السعودية في القرن العشرين. وبعدين مش بس كده، يعني الحجاج اللي هم بيجوا بخاصة بعد لما استولى عبد العزيز آل سعود على مكة وتحكم في الحج، ابتدى يفرض بقى وهابيته على الناس، وعمل حاجة اسمها المطوعة، وده كان البداية ولا زال المطوعة موجودين. يمكن دلوقتي ابتدى الأمير الموجود دلوقتي يعني يحد من نفوذهم أو يشيلهم، ما أعرفش، لكن أهم شيء المطوعة أول ما ابتدوا في عهد عبد العزيز آل سعود سلطوا أو تسلطوا على الحجاج، يضربوهم ويطاردوهم ويرغموهم على الصلاة إلى آخره. والجماعة القناصل اللي موجودين، خاصة القنصل اللي كان الهندي وكان مسلم، ابتدى يكتب كتابة يعني يصف ما يفعلونه ويصفهم بالشياطين. المهم أنهم يعني يستغلون فريضة الحج في الدعاية لدينهم الوهابي، وبعدين يمنعون بقى غير يعني أي عدو للوهابية يمنعون، يعني منعوا الأحمدية من الحج، وأحيانا كتير بيمنعوا الشيعة من الحج. وإحنا كقرآنيين احنا ما نقدرش نروح نحج، نخاف على يعني على حياتنا لو رحنا هناك. يعني إذن هم ينطبق عليهم قوله سبحانه وتعالى أن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله اللي هو القرآن والمسجد الحرام
الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يورد فيه بالحاد من ظلم نذقه من عذاب أليم. فهم يصدون عن سبيل الله عن القرآن، متمسكين بالوهابية وقال ابن عبد الوهاب وابن تيمية وابن حنبل والسنيين إلى آخره والبخاري، ويصدون عن المسجد الحرام بأنهم بيعتبروا ملكية لهم، وبالتالي يتحكمون في من يأتي إلى هذا المسجد الحرام. يعني هذا كله دلالة على الكفر. يعني هم فيما يفعلون هذا، يعني نسأل: هل البيت الحرام حكر على الوهابيين السعوديين وحدهم، أم هو بيت الله جل وعلا وحده رب العالمين؟ هل لديهم دليل من القرآن على ما يفعلون من تحكم في بيت الله الحرام وفي الحجاج، أم أن ما جاء في القرآن ضدهم؟ هل استيلاؤهم على البيت الحرام سنة 1924 هذا الاستيلاء بالقوة المسلحة يعطيهم حق تملك البيت الحرام وفرض دينهم عليه؟ طبعا كل هذا يعني اعتداء وظلم، ودليل على أن قيامهم على البيت الحرام هو قيام شيطاني وليس قياما إسلاميا. أهلا وسهلا بكم حبيت برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.